حياكم الله. ما خس من قديد إلا عسفان، هذا مثل دارج كثير وكثير ناس يستخدمونه، لكن ما يدرون شنو، ما يدرون منه قديد ومنه عسفان. خلونا نتعرف على قصة المثل. ما أخس من قديد إلا عسفان. يقولون إن في حرامي تعدى على إحدى المزارع في وادي قديد، وطبعا وادي قديد يبعد عن مكة تقريبا 150 كيلو شمال مكة المكرمة. وبعد ما سرق من المزرعة اكشفوه أهل قديد، وطبعا أهل قديد بعد ما اكشفوه تجمعوا عليه ناس واجد ومسكوه وضربوه وخلوه لما يعض الأرض. وبعد ما رنوه وطقوه قدر ينحاش منهم ويتوجه إلى مركز عسفان. مركز عسفان هذا تقريبا يبعد عن قديد تقريبا بحدود 50 كيلو. وهناك كرر نفس الحركة، راح لإحدى المزارع في عسفان وقدر انه يسرق منها، وقدروا اهل عسفان طبعا يمسكونه، ونفس السيناريو رجع وضربوه وطقوه وحبسوه عندهم. ووقتها قدر انه يطلع منهم وينحاش ويبعد عن قديد ويبعد عن عسفان، ومنها قال ما خس من قديد الا عسفان.